سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض حكمه، سبحان الذي في البحر سبيله، سبحان الذي في النار سلطانه، سبحان الذي في الجنة رحمته، سبحان الذي في القيامة عدله، سبحان من سبح له كل شيء، سبحان من سبح له كل شيء من مخلوقاته، تباركت وتعالي. سبحانك لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، تحيي وتميت، وأنت حي لا تموت، بيدك الخير، وأنت على كل شيء قدير. سبحان من سبحت له السماوات بأكنافها، سبحان من سبحت له البحار بأمواجها، سبحان من سبحت له الجبال بأصدائها، وسبحان من سبحت له الحيتان بلغاتها، سبحان من سبحت له النجوم في السماء بأبراجها، وسبحان من سبحت له الأشجار بأصولها وثمارها. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله عما يشركون. صدق الله العظيم. العليم هو الذي يعلم تفاصيل الأمور ودقائق الأشياء وخفايا الضمائر والنفوس، لا يعزب عن ملكه مثقال ذرة، فعلمه يحيط بجميع الأشياء. الفتاح هو الذي يفتح مغلق الأمور ويسهل العسير، وبيده مفاتيح السماوات والأرض. القابض الباسط هو الذي يقبض الرزق عمن يشاء من الخلق بعدله، والذي يوسع الرزق لمن يشاء من عباده بجوده ورحمته، فهو سبحانه القابض الباسط. الله الله يا الله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد يا الله على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت. نستغفرك يا ربنا من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله.